بنتكلم على فكره ان الزوج اللي موجود ومش موجود، الحاضر الغائب، اللي هو احنا طول الوقت احنا اللي بنشيل واحنا اللي بنودي واحنا اللي بنودي نصلح العربيه وبنودي تمرينات. عايزه مش عارفه، انا بحاول امسك الموضوع هو جه منين. يعني ايه اصل المشكله؟ انتوا ليه بتدوسوا على المواضيع ايه صعبه؟ جذور المشكله؟ انتوا ليه بتروحوا صار المواضيع عميقه قوي، ده من بدري كانت بتقول لك محشي ولفينا زي المحشي. المحشي ونخلص يا جماعه. ما هي عمقت المحشي كمان وهي بتتكلم. شكرا. ما هي عمقت الموضوع قوي. لا ده موضوع كبير، ده موضوع ده اصله زمان قوي، ايام زمان، ايام ما الستات ما كانتش بتتعلم ولا بتطلع اصلا تشتغل. فزي ما يكون عارفين الفيلم بتاع سيد وامينه، فنفس الستايل كده، بس في حته ست اتعلمت وخرجت واشتغلت، بس زي ما يكون الارث بتاع ان الست هي اللي مسؤوله عن كل حاجه في البيت لسه موجود. الارث نفسه ده، الثقافه دي لسه موجوده. ويتقال لك ايه بقى اللي كنا لسه بنقول، هو كفايه بيصرف عليكي. مش فاهمه ايه يعني كفايه بيصرف عليكي. طب انت عايزه ايه؟ الستات بتشتغل وتصرف بقى. ايوه ما هو ده اللي انا كنت لسه بقى هقوله. ما هي الست برضو على فكره بتشتغل وبتتعب وبتصرف وبتعمل بقى كل الحاجات الباقيه. صح. يعني احنا بنعمل، يعني احنا بنشتغل وبنصرف وبنجيب وبنعمل بقى الالتزامات المنزليه. ايوه هو بس بيشتغل. ايوه دي حقيقه، ده اللي بيحصل فعلا. ستات كتيره بتشتغل وبتصرف وبتعمل شغل البيت وبتودي التمارين ويجي الميكانيكي ويجي الكهربائي ويجي السباك وكل حاجه والدكتور ونجري وتمريض وكل حاجه. كانه يعني مكنه بنك يعني ATM مكنه بنكيه. ده للاسف ده الواقع الموجود في مجتمعنا احنا. بس على فكره ليه مجتمعاتنا بقى زي ما بقول لك كده، مجتمعنا اشمعنى مجتمعنا؟ علشان عيب على الراجل. يعني تعالي دلوقتي قولي للراجل تعالى نشر مثلا، انت عايزه الجيران تشوفني؟ لا مش هيوافق، لان الجيران لما تشوفه هتقعد تضحك على فكره عليه. ما يصحش ده. هيبقى الراجل كمان بس هو شايف الست نشيطه وبتقدر تعمل حاجات كتير، فاللي هو خلاص ما انت قادره تعملي. طمعناهم مش طمعناهم قوي ما احنا طمعناهم. بصي بتفرج على فيديوهات بتجيب لي اكتئاب للرجاله، البنات المصريين اللي متجوزين رجاله اجنبيه. ايوه صح. فتلاقي الراجل بيشتغل. بتتفرج على الحاجات دي ليه؟ ما عشان اتضايق. بتفرج عشان اتضايق. فلاقي الراجل خطير وفظيع وبيشتغل وطالع عين وعادي زي الرجاله عندنا هنا في مصر. بس يرجع البيت هي تقول طب ارتاح، طيب انا عامله لك الغدا وكله بنام. لا ازاي؟ ده بيتي لازم اشارك فيه زي ما انت ما بتشاركي. فيقوم ينشر الغسيل ويشيل الولاد ويذاكر مع الولاد من غير ضغط ده ولا اي حاجه. اشارك يعني ايه اشارك؟ ولا اي حاجه من غير ضغط ولا اي حاجه. هو ليه الاصدار بتاع مصر ما فيهوش اشارك؟ عشان الثقافه بتاعتنا فعلا ثقافه الراجل الشرقي صعبه جدا. وكمان خلي بالكم بقى من حاجه، الامهات ربتهم ازاي. عيب قومي يخدمي اخوكي. صح. عيب ان انت هو يجيب لنفسه كوبايه ميه وما يصحش. على فكره هو يعني عايزه اقول لك حاجه، هي تبان ان انا يعني مش ماشيه معاكم، بس انا متعاطفه معاه، لان هو اساسا التكوين بتاعه هو اصلا ايه اللي حصل خلاه بقى في الاخر هو ما يقدرش يعمل حاجات كتير. يعني هي المشكله جذورها من تربيه ماما. طبعا الام اساسا بتربي ازاي؟ لا انت طب خلاص هجيب لك، طب لا خلاص هات الطبق ده بتاعك اشيله وهغسل لك انشر لك عنك يا حبيبي اسم الله عليك يا ابني. لو عنده اخت بنت هي اللي تخدمه. فهو ايه اللي يخليه لما يكبر يعمل؟ يبقى انت وحشه، يبقى انت مش زي ماما. هيبتدي هو يتهمك انك انت بتشغليه في حاجات هو المفروض ما يعملهاش، لان هو ما خدش على كده.